مصطفى حبيبي، إن شاء الله قوم حاكيني، قوم اعمل أي شيء، عيط، صرخ، خانق، اعمل أي شيء، بس لا تضلك هيك كرمال الله عم تموتني. شو بدك يعني أقول؟ شو حابة تسمعي؟ فضفض، قول اللي بقلبك، بس لا تضلك ساكت هيك. اللي بقلبي أمي، اللي بقلبي. اللي بقلبي سرقتوها. جايين تقولوا لي إنه هاي أختي. أنت ليش محسسني إنه أنا المذنبة؟ لك أنا من يوم اللي دريت وأنا عم موت ألف موتة. 20 سنة وأنا هربانة منه ومن شره. أبي اللي كنت طول حياتي عم دور عليه، تطلعي هربانة منه؟ كنتي معيشتيني بلا أب. هو ليكن قريب مني، كان فيني أشوفه إمتى ما بدي. أنت مفكره أب مثل كل هالأبهات؟ يعني هو إذا أب منيح أنا كنت حرمتك منه؟ يا حبيبي هذا واحد واطي وحقير، كان بده ياني قتلك وأنت ببطني، بس أنا هربت وحميتك منه، حميتك لحتى تعيش. يا ريتني مت بوقتها. خفتي علي من أبي، ما خفتي علي من المصيبة اللي كنت ساويها؟ كنت اتجوز اختي. لك يا مصطفى ارحمني بقى، حرام عليك حاج. أنا أم مثل أي أم بتحرق أي حدا بده يأذي أولادها، وهو كان بده يأذيك، والله العظيم كان بده يأذيك. أنا فكرت الماضي راح وخلصنا، كبرتك وربيتك، طلعوا عيوني لشفتك بهالطول، بس القدر رجع حطه بطريقي وبطريقك. أنا شو ذنبي إذا الله هيك بده؟ مصطفى، مصطفى حبيبي تعال قلك، لك تعال اتركني وتروح.